السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نوريكم الطريقة باش كنحضر la glace في الدار. كتصايبوه هكا glace منزلي. عندكم هنايا خنيشه ديال crème chantilly ونص لتر ديال الحليب. هنايا كتشدوا شي bol، كديروا فيه سميتو، كديروا فيه crème chantilly مع الحليب وكتبقاو تطربوا حتى كيخرج لكم هكا على هذا الشكل. صافي، ومن موراها كتقدروا ديروا النكهات نتوما اللي بغيتو، اي نكهة عندكم ولا اي حاجة بغيتو ديروها. تقدروا تزيدوهم مع دانون، تقدروا تزيدوهم مع هاد النكهات، المهم اللي عندكم نتوما.